واش عمرك سألتي علاش الصينيين كيعطيو برية حمراء في راس السنة الصينية؟ هاد برية حمراء كيسماو 红包 وبداو من زمان. في داك الوقت كانوا ناس كيامنوا بلي كان ارواح شريك تقدر اداء الدراري في بداية العام. على هادشي كانوا كيديروا فلوس بالريه الحمراء باش حميو اطفال ويجيبوهم حط لون حمراء. عندهم سنين كيرمز فرح وامان وبركة. دابا عطى برية حمراء باقي نفس معنى، ولكن كاين شي قواعد. كبار كيعطيو الصغار بحال الوالدين والجدود، مجوجين عطاو اللي مازال ما مجوجوش وصغار منهم، صغار ما كيعطيوش كبار. حتى ربا العمل كيعطيو موظفين باش يتمناو ليهم عام زوين. مع تطور اداب حشا في الصين ولاو بزاف ديال الناس كيوصلوا 红包 الكترونية كيبانوا بحال برية حمراء حقيقية، ومنين كتركز عليهم في التليفون كتشوف شحال فيها فلوس. وبالمناسبة في المغرب من غير عاشوراء واش كاينين مناسبة اخرين فين كيتعطاو فيها فلوس الدراري الصغار؟